واش فايق؟ اه محمد، يقدر يكون فايق. محمد واش فايق؟ ما عرفنا الصراحة محمد واش فايق. محمد والو، محمد تا هو ناعس. محمد والو ما كيجاوبش. مخاطبكم لا يجيب حاليا. فإلا ما كانش كيجاوب شي واحد راه غادي نقطع على كلشي، يعني باش ما نضيعوش الوقت وصافي. هادشي اللي غادي ندير. ايه زعما شي واش المغاربة كينعسوا السبت، ايام الاخرى كان كلشي فايق. الو الو، السلام عليكم الشريف. وعليكم السلام، شكون معايا؟ معك امين من كازا. مرحبا خويا امين، شحال في عمرك؟ خويا انا عندي 21 ans وباغي نعيط لواحد. شحال عندك؟ 15؟ عندي 21 ans. 21 ans، 21 عام، قولها بالدارجة بصوت. الله يحفظك. عندك 21 سنة. وباغي نعيط لواحد الدريه اللي كانت راضية مع واحد المشكل هادي 3 شهور ونطلب منها السماحة. شنو اللي كان طرا بينك وبينها؟ خويا واحد المشكل ديال واحد المشكل بسيط وصافي. واخا تكون فايقه هي دابا؟ تكون فايقه. يلا بقى معايا خي 21 ans. شحال ال numéro ديالها؟ قول 06. زيد شحال؟ شنو سميتها هي؟ إلهام. رحاب، بقى معايا نشوفو رحاب واش فايقة. مخاطبكم مشغول حاليا. والو جا هي ناعسة. زعما ناري المغرب، ما تقولش المغرب كامل كينعسو السبت، العجب اصاحبي، وسط السيمانة كلشي كان كيجاوب، نهار السبت راه باينة كلشي سكران. يعني علاش بنادم كيطفي التليفون زعما نهار السبت؟ ما فهمتش، ولا ما غيجاوبش للاسف. الو الو، السلام عليكم، شكون معايا؟ oui ماريو، ça va؟ لاباس عليك، شكون معايا؟ معاك بهاء الدين. بهاء الدين، الى مدينة، وشحال في عمرك بهاء الدين؟ كازا، 21 عام. مرحبا خويا بهاء الدين. بما كنتي باغي تتصل اخي بهاء الدين؟ نعم. بما كنتي باغي تتصل اخي بهاء الدين؟ واحد البنت سميتها فرحة. فين كتعرف هاد الفرحة هادي؟ مامس. فين؟ مامس. ما كنسمعكش مزيان. صاحبتي. كنت مدابز معاها ولا انت وياها؟ مدابز معاها ولا مزيانين شنو؟ انا مزيانين الحمد لله. يعني تكون فايقة دابا؟ ما عرفتش. ما عرفتش هو السؤال، ماشي مشكل. يلا بقى معايا. شحال؟ شنو سميتها قلتي؟ فرحة. بقى معايا. يعني نشوفو فرحة واش فايقة. يعني فرحة والو. يعني باش تلقى جوج، فيمكن خصنا نبداو هاد ال live، نبقاو نبداو بكري. الو السلام عليكم. الو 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 فرحة. الو فرحة. الو فرحة. الو. فالسيدة ناعسة، بلاتي نعاودو نعيطو لها. بلاتي راه جاوبات ولكن ناعسة باقا، يلاه كتقلب على الجهة الأخرى. بقا معايا. الو فرحة. فرحة كتسمعيني؟ فرحة. الو فرحة. فرحة. بلاتي ندوز لها صاحبها نيشان باش تفيق. بلاتي راه بلاتي بلاتي فرحه راه كتسمع فيك رضا. oui فرحه فين ça va؟ الو راه كتسمعك. وانا ما كنسمع والو. هي راه باقا عاد فايقه من النعاس، راه كتعطيني conférence، راه هي غادي تجاوبك. فرحه فرحه واخا فرحه راك ما كتحلميش، غير جاوبي. ولا فرحه فرحه هادشي دوي. قول لها راك، قول لها راك مع شي وحده اخرى باش تجاوب. قول لها فرحه فرحه نوضي بغيت ندوي معاك واحد خدنا. وتشي دوي. والاخت فرحه والو هادي حشمات ولا شي حاجة فهمتي، راه ناعسه فاقت من نعاس نيشان. يلا نوضي. فرحه كاين 7800 مغربي كيتسناك فرحه، غير تجاوبي. يلا يلا فرحه قول لها كنبغيك. وتسنى صاحبي ماشي دابا تتفاق شحال لا واش كتحب. وي اي قول لها كنبغيك، قول لها كنبغيك غتفهم. واش انا ما كنبغيها اساسا. يا جاوبيني يا جاوبيني. يلا هو جاوبي يلا. واو داكشي اللي قلت لك فهمتي، راه حشمات هادي ولا شي حاجة. صافي خليها. ميرسي ماريو. يلا تهلا ليا في راسك وعيط لها من بعد. الله يحفظك. الله يحفظك. والو داير الحجاب الصوجه الفشوش. صور 7800 مغربي كيتسنى فرحه. اي الو كيعيط لي من الحمام من البار ما فهمتش. الا الو السلام عليكم. عليكم السلام. سي ماريو ça va؟ كلشي بخير. قطع ال live من حداك. لا انا قطعتو. معاك شكون معايا؟ معاك امين. امين شحال في عمرك؟ 21. بما كنتي باغي تتصل امين باش ندير الكيت خليك معايا. لا لا بلا ما دير الكيت، بقى بحال هكاك. OK امين امين oui خاي بما كنتي باغي تتصل اخويا امين. بغيت نعيط واحد البنت. شكون هاد البنت هادي؟ واحد البنت كنت معاها اليوم طايف انا وياها. إيه تكون فايقه دابا؟ تكون فايقه oui. يلا بقى معايا. شنو قلتي؟ شنو قلتي يا امين؟ نعطيك 06 بلاتي بقى معايا. 06. الو امين خويا كتخشش بزاف، حيد الكيد. امين 06 بلاتي بقى معايا. زيد شحال في الخط؟ شنو سميتها؟ شكون كتفرج في لي ماريو؟ يلا بقى معايا. بسمة. سلمناش كريستيانو. الو الو بسمة كي دايرة؟ لاباس الحمد لله. كلشي بخير؟ عرفتي شكون اللي معاك؟ لا. ماريو. بسمة. الو الو بسمة بشوية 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 باش ما يسمعوكش الدار، بشوية بشوية. خرجي من تحت المنطقة بعدا بسمة، خرجي. يلا حنا غنحاولوا معاك بسمة، خرجي من تحت المنطقة. OK انا كنسمعكم. بسمة معاك ماريو. وماريو غيدوز لي. وماريو اش غيدوز ليك؟ امين. حافظه دروسك. يلا بقى معايا. الو امين حيد ال live من حداك وهضر مع معاك سي ماريو. ها هي هضر معاها. الو كنسمعك. الو لا بسمة ça va؟ لاباس الحمد لله سيدي امين. الله يحفظك. عرفتي انا باقي فايق. نسولك واش باقا فايق. درتي معايا غلط اليوم ياك؟ راسك. اسمح لي. بلاتي. بغيت نعيط. امين امين امين. oui سي ماريو. ازيد تقريبا قرابة 8000 مغربي ضروا راسو. شنو هو الغلط اللي دارت معاك؟ بصريح العبارة. انا في دارت. تقولوا هي. قولوا هي. امين قولوا نتايا شنو دارت معاك؟ قولوا السيدة وصلت معايا اليوم حتى للزنق. علاش؟ بدون سبب. عمري اذيتها. وعمري جرحتها، ما درت شي حاجة. غادي معاها direct. السيدة بيا ولات تتبعد بزاف. شحال من عام نتوما ensemble؟ يعني باقي قريبه كمل عام تقريبا وصلنا. واخا شنو قالت لك؟ وصلت حتى الفراق معاها. قالت لك الله يعاون. علاش؟ شنو هو السبب؟ بدون سبب. بسمة علاش قلتي الامين الله يعاون؟ بسمة حيدي الكيتا. بسمة طلعي للسطاح ولا خرجي وجهك من الشرجام، شوفي شنو دير. بسمة بسمة وزيد اختي شوية في الصوت ديالك راه ما كنسمعكش. وبسمة بسمة اختي راه ما بلاتي بلاتي. امين. oui سي ماريو. بلاتي راه قطعات، نعاودو نعيطو لها نشوفوها واش غتجاوب. OK واخا. واش كتبكي بسمة؟ وجاتكم نتوما كتبكي؟ انا جاتني عادية، يعني جاتني مخبية. ما فهمتش انا هاد الحب عندنا كي داير، ما بغاش تجاوب. والو. كنعتذروا الرقم اللي طلبتوه. امين. oui سي ماريو. بانت لي بسمة بانها ما بغاش. شنو بلاتي قول لي. oui سي ماريو. واش باش كتعيط لها بالليل ديما كتهضر بشوية على ود la famille ديالها ولا غير اليوم؟ شوية على ود la famille ديالها داكشي علاش ماما. يعني السيدة كانت كتبكي دابا. حيت واقع لها شي مشاكل مع دارهم داكشي علاش. وخصك تفهمها، الا كانت كتبكي خصك تفهمها. غدا جلس دير معاها قهوة، راه الا ما هزيتيهاش انت المشكل تقول لها نتلاقاو، دابا كتقول لك لا خليتي نولي لاباس نولي مزيان غادي نشوفك، فهمتيني؟ هو راه من حقها، يعني الا كانت السيدة عندها مشاكل في دارهم الى اخره فمن حقها انها تبكي. يعني الا ما هزات البال، الا ما هزيتي لها انت بالها شكون اللي غيهزو ليها؟ alors خصك تكون مع الزوينة وفي الخايبة، خصك توقف معاها وخليها تتفارق على هادشي.